السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير، ودائما مع الهميزات في العقار. همزه اليوم خصوصا للناس اللي وصاوني على عقارات يكونوا صغار والثمن يكون همزه او يكون حوته بمعنى الكلمة. انا جبتها لكم 700 متر carré اللي ما شاء الله مسيجه كاملة وفيها الغرس والموقع ديالها ممتاز، وغادي تشوفوا معايا يعني الجيران اللي دايرين بها او الديور اللي دايرين بها ما شاء الله. هنا غادي يبان لكم كيف كنقولوا علامات الدار على باب الدار. اما البعد ديالها على الكودرون تقريبا واحد 100 متر ما كاملاش، يعني من هاد 700 متر الطريق بياضه حتى ال goudron، ال goudron تقريبا واحد 100 متر او ما كاملاش. وهانتوما فيه 700 متر carré اللي مسيجه كاملة، فيها الغرس كيف كيبان لكم، داخل ليها الماء والضو، وفيها سكن صغير عبارة عن غرفة وحمام اعزكم الله، والحمام في طور الانجاز، يعني صاحب هذا الخير كيبني دقه دقه عليه، يعني على حسب الموجود. 700 متر carré اللي مسيجه كاملة وفيها هذا الخير كامل، يعني شوفوا معايا هذا الغرس وشوفوا معايا الموقع ما شاء الله. وللتذكير داخل ليها الماء والضو، ما كتبعدش على الكودرون تقريبا 100 متر او ما كاملاش، وكذلك ما كتبعدش على مدينة المحمدية تقريبا 12 كيلومتر فقط، وهانتوما في مدينة المحمدية، و26 كيلومتر وهانتوما في مدينة الدار البيضاء. هذا الخير كامل الثمن ديالو غير 30 مليون وقابل للتفاوض بشكل خفيف. اكيد اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشرة. وكنأكد لكم همزة اليوم خصوصا للناس اللي وصاوني على عقارات صغار والثمن يكون صغير ويكون هوته وتكون ملكية محددة. انا جبتها لكم ملكية محددة، يعني تكتيبه عند العدول. شوفوا معايا ما شاء الله التواسع، وشوفوا معايا الخضوريه. في الحقيقة هذه همزه، يعني اشنو غادي نقول لكم ما شاء الله بهذا الثمن هذا، يعني اي واحد باستطاعته يمتلك ارض، يمتلك عقار، يمتلك فيرما صغيرة، ضيعه صغيرة، علاش لا؟ 30 مليون وقابل للتفاوض بشكل خفيف. غادي تجيب لكم هاد الارض اللي مسيجه كاملة وداخل ليها الماء والضو، وفيها هاد البيت وحده حمام اعزكم الله، ولكن باقي في طور الانجاز. كنقول لكم يعني راه ما كاملش، يعني باقي خاصو sanitaire. صاحب هاد الخير كيبني دقه دقه عليه، يعني على حسب الموجود ديالو. وكيف غتلاحظوا معايا الضاله مازال ما دارهاش، يعني باقي ما دارش الضاله للسقف. كيف كنقولوا دائما كل واحد كيمشي على قد جهده، على حسب الموجود الواحد كيبني العقار ديالو وكيبني السكن ديالو. 700 متر carré اللي مسيجه داخل ليها الماء والضو، ما كتبعدش على الكودرون، موقع ديالها ممتاز، حداها جيران ما شاء الله ديور كبار ونقيين كيف لاحظتوا معايا. واكيد اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشرة. هذا الخير كامل الثمن ديالو غير 30 مليون وقابل للتفاوض بشكل خفيف. اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشرة، والله ييسر الأمور للجميع.